كمان لو شفت الفيديو اللي فات بتاع الناس اللي بتعق هتلاقوا نوع من انواع الحبيبه اللي اتعرفوا على الفيسبوك. هي شافت صوره ولد حلو لطيف، هو شاف صوره بنت دمها خفيف، عاشوا من خلال الماسنجر قصه حب ملحميه عظيمه، وقرروا في الاخر يتقابلوا في القهوه بطريقه سليمه، وكل واحد منهم يحدوه الامل في رؤيه فخر العرب وبالمره يعاين. دول شكلهم بيبقى جدا خالص قوي باين، بيبقوا باينين قوي انهم اول مره يشوفوا شكل بعض وبينهم قصه حب، يعني خلاص الحلم هيبقى حقيقه ومن غير فوتوشوب. دول بعرفهم بمنتهى السهوله من ملامح الذعر اللي بتبقى باينه على وش الراجل يا حرام، تلاقيه وشه جايب الوان الطيف وشاري ومتمسمر في مكانه ودمه نشفان وبارد، وزي اللي بيسال نفسه معقول هي دي الاميره مرام؟ هي دي اللي قالت لي هتقضي عمرك الباقي في الحب والغرام؟ ده وزنها طلع بالرطل مش بالكيلو ولا بالجرام، وتلاقيه متزحلق جوه الكرسي اللي هو يا لهوي انا اللي جابني، مش ممكن تكون هي دي اللي بروفايلها عجبني، وطول الوقت بيتلفت حوالين منه نفسه ينهي الحوار او يلاقي رامز جلال ولا الكاميرا الخفيه ويطلع ده تهريج وهزار، نفسه اي مصيبه تحصل عشان يبلغ فرار، وبدل ما كان بيحدوه الامل طلع بخيبه الامل اللي راكبه جمل. ما قلت لك يا امير العناد اوعى تقبل اي اد من الاميره سعاد. كمان في نوع من الحبيبه اسمه يا عم حمزه احنا التلامذه، ودول بقى اللي بيبقوا مزوغين من اخر سيكشن في الجامعه وجايين يقعدوا شويه مع نفسهم في القهوه ويولعوا لهم شمعه. تفتكروا ده ليه بقى يا اصحاب الافكار اللامعه؟ اسكتوا بقى عشان هم مش مصرحين ولا قايلين، ومفهمين كل اللي في الجامعه انهم مش مرتبطين، وكمان هم مش متصاحبين، وهم مرتبطين وكل الناس عارفين ان اسلام وحنين من سنه اولى وهم مظبطين ومأنتمين، بس هم الوحيدين اللي فاكرين ان قصه حبهم دي سريه ومدكنين. طبعا طلبه انتظام وانتساب، والامن بتاع الكافيتيريا والدكاتره والمعيدين والسايس اللي قدام الكليه والراجل اللي بيصور مستندات عارفين، وعارف بيهم الضابط اللي قدام الجامعه وجميع العساكر اللي في الكمين، حتى عم سيد بتاع الفرن اللي جنب الجامعه كاتب اسمهم بالعجين، كمان اسمهم مكتوب على الحجر والشجر وواقعه زي الطين. اعتقد هم الوحيدين اللي مش عارفين انهم مرتبطين، طلع كل الناس بيخبوا وهم عارفين، عشان كده بيقعدوا مع بعض احنا على حبنا مسكرتين. طبعا دول في القهوه بيطلبوا حاجات بسيطه كده على قدهم، لانهم لسه يا عيني بياخدوا مصروف في قلب امهم، ولسه كمان عندهم بند الدباديب بقى والجليتر والميداليات الفضه النصين والتبرع بدمهم، والتيشيرتات اللي فيها هنا صباع بيشاور عليه وصباع هنا بيشاور عليها هي، وكروت الشحن بقى والحاجات الكتيره دي، عشان مكالمات نص الليل اللي 3/4 اقفل انت الاول، لا اقفل انت الاول، لا مش هقفل اقفل انت قبل ما تحول، لا نقفل بقى الوضع كده هيطول، وبعدين سكوت ساكتين كده في التليفون. حبايبي يا اجمل حبيبه في الكون، دي اتصالات وبتعد عليكم يا زبون، في شركات بتكسب من ورا التنهيده دي يا مجنون، يعني ركز وقول الكلمتين وبلاش رغي كتير يا صابون. تقول لي مين؟ مفيش، هم طول الوقت كده حتى لو تقدنوا او تصفروا، وفي القهوه بيطلبوا حاجات بسيطه قال يعني بيوفروا، الشاي من غير سكر وخفيف، العصير من غير فاكهه بيبقى ظريف، حلبه من غير بذر هتبقى تمام، بذر لوحده برضه ماشي، واخر انسجام، وكل ده قال بيوفروا عشان الغرام. في طبعا كمان حبيبه الدراما، ودول سمعوا ان الحب عذابها معذبين القهوه كلها بعمايلهم ومغرقين زباين القهوه بجمايلهم، دول علاقتهم كلها قايمه على الخناق اللي بنتفرج عليه، 90% من كلامهم سوا خناقات وزعيق وقله قيمه، ما تفهمش ليه، تلاقي ان شكلهم باين بيتخانقوا من اجل الخناق اللي هو الفن للفن والحب لا عذاب. انا شفت 2 من دول كان نفسي اعمل لهم لايف وشير، البنت قاعده ماسكه على جمله واحده فقط لا غير، يعني انت مبسوط كده؟ يعني انت مبسوط كده؟ يعني انت مبسوط كده؟ وهو ما بيقولش غير كلمه واحده، حنان حنان حنان، يعني انت مبسوط كده؟ حنان، ويسكتوا شويه يشربوا بق عصير وبعدين يرجعوا يكملوا نفس المصير، حنان مبسوط طول الوقت، حنان حنان لما ربوا لنا الجنان، انتوا ايه ماسكين على بعض شيكات وجايين تصفوها في المكان؟ مبسوط كده؟ حنان حنان. دول طبعا بيطلبوا اي سم هاري يطفحوه ويغوروا في داهيه بعد فتره من الزمان، يا دوب غاروا حبيبه الدراما والمكان بقى اخر روقان، والعصافير صوتها طلع من جديد، ومسكت كتاب اتعلم منه شيء مفيد، بضرب عيني كده وانا مبسوط وسعيد، لقيت 2 قرفانين من بعض قاعدين في ركن بعيد، هو ضارب بوس شبرين وهي حاطه الخد فوق الايد، واضح انهم مش بيحبوا بعض، لا ده اكيد، بس من شكل قعدتهم باين ان هم مرتبطين، لا والله ده كمان طلعوا مخطوبين، بس مفيش حاله حب في الحكايه. طب في ايه بقى في الروايه؟ في عينات سيراميك قاعدين بيها في القهوه بيختاروا منها، في مثلا توب قماش مفروض قدامها ومزغلل عينها، وعلى كتفها ستاره ستان وهو شاري فوطين مش عاجبينها، تلاقي النقاش جاي يعدي عليهم وهو خارج يحسس على الحيطان، حلو قوي الاسبونج اللي معمول ده، مين الصنايعي يا قبطان؟ يجيبوا لهم بقى المشاريب يشربوها، تلاقيه يسال الجرسون حضرتك جايب المجات دي منين؟ عشان احنا يلزمنا 2 هم قاعدين كده خلاص موضوع الحب بالسلامه.
احنا في العينات دلوقتي وما عليناش ملام، حبيبه اخر برود واخر تلام. في كمان النخبه الحبيبه المثقفين ودول ليهم في القهاوي علامه، بتلاقيهم داخلين القهوه وكل واحد في ايده كتاب او دسته على حسب يعني، ودعوات معارض تشكيليه طالعه من الكتب كده، واحلى سيمفونيه سمعها، وبرنامج لدار الاوبرا المصريه واحدث مجلات الموضه العصريه، ودواوين اشعار خاصه بيهم وحصريه. دول بقى بتلاقي كلامهم العاطفي واخد شكل مناظره بثلاث محاور، زي اللي طالب شقه بثلاث مناور، حتى شبكتهم لما بيشتروها بينقوها ثلاث اساور، ومحدش غالبا عارف ايه هم الثلاث محاور، بس هو كده. تلاقيهم لما بيتكلموا يقول لها حبيبتي الموضوع ده على ثلاث محاور. كلامهم تلاقيه زي ايه على سبيل المثال؟ هو هتلاقيه بيكلمها وطالق لنفسه الخيال والمجال، بيقول لها حبنا يا عفاف بيمر بمنعطفات خطيره وتنتظرنا ايام كئيبه واجواء مطيره، وعلاقتنا بتواجه تحديات ضخمه واشكاليات فرعيه. اشكاليات فرعيه يا ابن بهيه. تقوم هي تقول له شوف يا تامر ما تعولش على كده. ايه معرفش، وانا لو فهمت مش هفهمك ليه. هي بتقول له ما تعولش على كده، احنا بنمر بمحكات فيصليه مهمه ما شاء الله باللغات الحيه والميته ملمه. الغلابه دول بقى لازم يشربوا حاجه في حاجه وبظبط عليهم معاد، يعني يطلب من الويتر مش من الجرسون ويوطي صوته وهو بينادي، يطلب قهوه فرنساوي اللي هي قهوه بلبن عادي، بس بيدوهم مصطلح الفرنساوي لانهم لازم يكونوا غير العاده، او مثلا قهوه سكيتو اللي هي قهوه ساده بس لازم يقولوا سكيتو. الثقافه بتلعب دورها برضه يا جدعان، لازم يكون في عمق كده في المشاريب يبان، المشروب ما يجيش بسيط كده ويشربوه، لا لازم يجي عميق وطلعان عين ابوه اللي جابوه. كل ده بيمر عليا وانا قاعد في حالي، اديني بتفرج على الحبيبه ومش شاغل بالي. وفي مره وانا قاعد على القهوه بتفرج هاتف جالي وقال لي بص بقى على الكابل المثالي، دول بقى قاعدين مبسوطين اخر انبساط وبيضحكوا بصوت لذيذ وعالي، بياكلوا كتير وبيتكلموا بحماس في مواضيع مختلفه ما بتنتهيش. طب والنكد والحزن والافوره انسى مفيش، دول غالبا مش حبيبه ولا حاجه عادي، دول ممكن يكونوا اصحاب عرفوا بعض من نادي، وممكن يكون مثلا اتقدم لها زمان وقالت له لا خلينا اصحاب، فعاشوا بقى اصحاب بدون ازعاج للناس ولا خراب، وفي حاله ود بينهم حقيقيه مش صراب. تخيلوا بقى دول بيطلبوا يشربوا ايه؟ هي بتطلب كوبايه بردقوش مغلي على سنه ارفع عليه، وهو بيطلب عرق المحبه مع حته مربى، والقهوه تفضل من الزباين لمده كام دقيقه. عارفين ليه؟ لان الكابل ده مش حقيقه. وشرفتوني ونورتوني في دكاني، واتمنى اشوفكم هنا تاني، وما تنسوش الاشتراك في القناه والشير، وفي فيديو جديد ان شاء الله اشوفكم على خير.